العلم يحلو كلما كررته ولذاك عدت مكررا لحلاوته. اتفضل. احنا هنقول بعض النوتس المهمة اللي دايما بيحصل مشاكل فيها الكولز، عشان الفنتيليتور بيعمل كذا فهنتكلم عليه. احنا عندنا اثنين سبلاي طبعا، اير واكسجين. لو في اي واحد منهم مش واصل، او سواء من هنا او من تحت من الشبكة، بيبقى في صفارة. الصفارة دي مش الكترونيك، يعني حتى لو الجهاز اصلا السويتش بتاعه مقفول، الصفارة دي هتفضل موجودة، معناها ان في سبلاي من الاثنين اير او اوكسجين مفصولين. او لو في سبلاي ازيد من الثاني بنص بار، يعني لو سي ان الهواء 5 بار والاكسجين 4 بار، برضه هيفضل يدي الصفارة دي. طالما ان اي سبلاي اي اكتر من الثاني بنص بار هيفضل يدي الصفارة دي. دي اول حاجه. احنا عندنا في الجهاز 3 بورت. انا عندي هنا مخرج الفريش جاز، عندي مخرج ده الاكزهاليشن بورت بتاعي، وده السامبل اللي بيقيس منه البريشر. اوكي. جهاز بتاع اس ال اي، مع ان ده الاكزهوست او الاكزهاليشن بورت بتاع الجهاز، لكن انا لو حطيت ايدي هنا هلاقي فيه هواء خارج، مع ان ده المفروض الاكزهاليشن. لكن في اس ال اي ده عادي جدا، لان البريشر بيخرج من هنا. اللي البريشر بتاع البيب او بتاع البيب، الاثنين بيخرجوا من البورت ده. فلو حطيت ايدي هنا ولقيت فيه هواء خارج من البورت ده، مع انه هو ده الاكزهاليشن بورت بتاعي، لكن ده نورمال جدا. وكمان في تحت الجهاز هنا هلاقي فيه برضو، اللي هيحط ايده هنا هيلاقي فيه هواء خارج من هنا. ده مش ليك، دي حاجه طبيعيه جدا في الجهاز، عشان ده المخرج الهواء اللي بيعدي او الميكسر اللي بيعدي على الاكسجين سيل عشان يقيس الاف اي او دي. فسواء في هواء هنا او في هواء هنا، ده نورمال جدا. اوكي. هنيجي لتوصيل الدايره. انا عندي هنا ده مخرج الفريش جاز، انا بخرج منه على فلتر. الفلتر ده ريوزابل بيتعقم، بس في ملحوظه مهمه جدا. لو الاوتوكليف بتاع المستشفى بيبقى فيه ميه جوه، مش بيور ستيم، ممكن يقفل الفلتر ده، هيخش جواه ميه وهيتسد، وساعتها بيبقى فيه بلوك الارم. في هنا بلوك الارم بيطلع، ده في حاله لو الفلتر دوت مقفول. طبعا الفلتر فايدته الاصليه ان الانفكشن اللي جوه الجهاز ده لو فيه ما يخرجش يروح للدايره. فانا الفلتر دوت لو دخل الاوتوكلاف كان فيه ميه، هيعمل بلوك الارم عندي هنا. فالمفروض اتاكد ان الاوتوكلاف بتاع المستشفى ما فيهوش ميه خالص. ويتغير كل قد ايه؟ لا، ده ريوزابل بيتعقم. بس صلاحيته قد ايه طيب؟ لا، طالما ان هو ما اتقفلش، ما دخلش جواه ميه، مفيش مشكله. اوكي. انا بعدي على الفلتر ده هلاقي فيه سهم هنا، هلاقي فيه سهم اتجاه الفلو. يعني الفلتر ده ما ينفعش يتقلب، لان هو فيه دايركشن واحد بس. اوكي. يعني الدوريه الضيقه في سهم فين السهم؟ ده الفحم. بالظبط كده. لان الفلو خارج من هنا، معدي على الفلتر، على الان بتاع الهيوميديفاير، وبعدين من الاوت بتاع الهيوميديفاير على ووتر تراب، وبعدين عندنا في الجهاز في نهايه الانسبيريشن عندي وصله مهمه جدا بنسميها ريستريكتور. دي لازم تبقى موجوده في الجهاز، ما ينفعش الجهاز مش هيشتغل من غيرها. الوصله دي يا ريت بعد التعقيم نتاكد واحنا بنجمع الدايره تاني انها موجوده، لان لو من غيرها الجهاز هيفضل يدي الارم ليك الارم. فالريستريكتور اللي في نهايه الانسبيريشن دوت لازم يبقى موجود في الدايره، الجزء الميتال دوت. الدايره كلها بتتعقم.
ولازم اوتوكلاف. ريستريكتد. لازم اوتوكلاف. اوكي. تبقى لنا اوتوكلاف. احنا هنا ده الاكسبيريشن على ووتر تراب ثانيه، وبعدين لو في فلتر في متورد 3 فلتر ديسبوزبل مع الجهاز، المفروض ان هو هيركب هنا، بس احنا ممكن دلوقتي نشتغل من غيره. سواء الفلتر ده او الفلتر اللي هنا الجهاز بيشتغل من غيرهم، ما بيديش اي الارمات الا الحاله اللي احنا قلنا عليها ان الفلتر ده اتقفل من الميه هيدي بلوك الارم. يعني قصدي حضرتك بتقول المدايره مفتوحه خلاص ومش هيدي الارم. مفيش مشكله. تمام. اوكي. صوتك طلع يا عمرو خلاص. خالص ولا اقصد والله. يبقى احنا خرجنا من الفريش جاز على الفلتر، على الان بتاع الهيوميديفاير، من الاوت بتاع الهيوميديفاير. في اسهم في الهيوميديفاير عشان الان والاوت. في علامه الميه فين في هنا. الهيوميديفاير السودة دي. الناس اللي ورا مش شايفه. المهم يبقى خلاص هي وسعوا انتوا بتشوفوا كده كويس. نكمل ولا ايه؟ اتفضل. هنبتدي للتشغيل. انا هنا عندي ده السويتش بتاع المودز كلها. اول مود بيقابلني هو السي باب. طب ده هينفع تتركب صغير. دي بقى الوصله دي من غيرها مش الجهاز مش هيقرا الاكشوال بريشر اللي بيظهر هنا، مش هيطلع خالص. اوكي. انا دلوقتي ظابط على السي باب. لو عايز اظبط السي باب بريشر، النوب ده هو المسؤول عن السي باب بريشر. هسحبه لبره كده وهجيب السويتش دوت بيقرا هنا الاكشوال بريشر بيطلع، سواء بيب او سواء سي باب. انا دلوقتي البريشر عندي بتاع السي باب 7. كده هقلل. بتبقى حاطط الزرار ده فين؟ لازم يبقى مينيمم. مينيمم؟ وانا بظبط السي باب بريشر او البيب. طيب. اوكي. 4 3 بظبط السي باب بريشر. سي ان انا هظبطه على 6. بعد ما اظبط هدوس تاني على النوب دي لجوه عشان ما حدش يحرك ده لوك للنوب نفسه. تمام. اوكي. انا كده ظبطت. عشان اعرف السي باب بريشر قلنا لازم السويتش ده على مينيمم، ودي القرايه الاكشوال بريشر اللي عندي. اوكي. لو هشتغل لا لسه الاف اي او 2. الاف اي او 2. ما الاف اي او 2 ثابت لكله. انا دلوقتي عندي البلندر ادي مثلا سي ان انا ظابطه على 40. هتاكد ان القرايه هنا ده الاكشوال ميجرمنت بتاع الاف اي او 2 ان هو يقرا 40 بس بياخد وقت. طبعا مع الوقت الاكسجين سيل بتضعف. لو في فرق اكتر مثلا سي ان هو 5 ما بين السيت فاليو والاكشوال فاليو، هنقول في الظهر هنا حاجه بنقدر نظبط منها. بنجيب على 100%، بنجيب البلندر على 100%، وبشوف القرايه هنا لو هي مثلا 95 او 105 اكتر من كده او اقل من كده بتتظبط من ورا. ده لو لسه الاكسجين سيل اللايف تايم بتاعها مش اكزهوستد، يعني مش اكزهوستد. هنشرحها في الاخر هنقولها. اوكي. انا هظبط بعد كده على السي ام في. انا عندي الريت وعندي الانسبيريشن تايم والاي اي ريشيو. اللي باقي ان انا احتاج اظبطه الانسبيريشن بريشر او البيب بريشر. انا قبل ما هظبط البريشر هبعد الالارم ليميتس، وهقول هبعدها ليه. هبعد الهاي واللو بتاع الالارم ليميتس. تبعدهم بمعنى ايه؟ ابعدهم يعني خلي ده على الماكسيمم وده على المينيمم عشان اقدر اظبط براحتي من غير الارم. بس عشان انا مدي بريشر 4. البي اي بي الارم قبل ما يظبط الحمر دول مش الارم دول هيظبط بيهم. لا
انا هبتدي اظبط الانسبيريشن بريشر من هنا، بس قبل ما اظبط هرفع السويتش دوت لفوق الماكسيمم وهبتدي اقرا القيمه الماكسيمم بتاعتي. اوكي، سي ان انا عايز اظبط على 20. فين الظبط من النقطه دي ده البي اي بي؟ ده البي اي بي، ده السي فاب او البي. فين المؤشر اللي انا ببص عليه؟ الاكتوال بريشر دايما بيظهر هنا. ده الاكشوال. لكن الديزاير ما هو ده اللي انا عايز اقوله بقى. انا المفروض بظبط وعيني على المؤشر دوت، بحيث ان انا مش هزيد. لو سي ان انا عايز 20 مش هزيد باي حاجه من الاحوال عن ال 20 على السيت فاليو بتاعت هنا. ليه؟ لان ممكن لو الالارم ليميتس محطوط مش صح، مهما حاولت ازود هنا مش هيزيد معايا الانسبيريشن بريشر هنا، لكن طبعا هيزيد تحت لان دي سيت فاليو. يعني سي هيبقى هنا على 40 وانا مش قادر اوصل هنا اكتر من 24. ده بسبب الالارم ليميتس موجود هنا اهو. فانا دايما بظبط وعيني على ده الاول، ما زدش عن الفاليو اللي انا عايزها. ولو لو مش متحقق البريشر هنا، ده هيبقى بسبب يا اما الالارم ليميتس يا اما حاجه في الدايره مش مظبوطه. فانا ما اقدرش ازيد عن هنا 20. ليه؟ لان لو بسبب مثلا سي الالارم ليميتس او اي سبب تاني، ومجرد ما حد هيعدل الالارم ليميت على قيمه اعلى، كل السيت فاليو اللي هنا هتبقى ابلايد، هتبقى اكتوال بريشر هنا، تبقى على اللنج على طول. فعشان كده لما باجي اظبط هبعد الالارم ليميتس سواء الماكسيمم او اللو، الهاي او اللو، هبعد ده على تحت خالص ده لتحت خالص، وهبتدي اظبط البريشر بتاعي. عرض الجراحه جاهز بس تمرين. حضرتك المونيتور ده هو ده؟ ده هو ده لا ده هو ده اللي فوق ده بيديني الاكشوال. هو في نفس ده اللي بتحقق الاحمر. السيستم كله اللي انا حاطه. انت بتحدد الساعه اللي تحت. ده هو ده شوفهم معاكم بتجيب برضه في الساعه لسه. طب والريت ده بيدي توتال ريت ولا لسه اصبر. في البي اي بي لسه خطوه اللي هو المؤشر ده. لا التاني الدايم المؤشر. انا دلوقتي كده ظبطت البيب على 20 او 21، وظبطت البيب على هنا مدي هو 5. ال 20 هنا مش مدي 20 تحت اللي انا بظبطه. ما هو لا، هي مش اكتوال، هي راف فاليو، بس هي قيمه تقديريه، مش قيمه الاكيوريت فاليو باخدها من هنا، من القيمه هنا من العداد ده دي سيت فاليو. معناها ان انا ما زدتش لو انا عايز 20 ما زدتش عن 20. واحنا قلنا السبب ان احنا لو الالارم ليميتس ده مقفول هيبقى السيت فاليو عاليه لكن الاكتوال فاليو مش متحققه. بمجرد ان ما حد هيظبط الالارم ليميتس، كل السيت فاليو اللي هنا هتبقى ابلايد على اللنج، وده الخطوره من كده. عشان كده ببعد الالارم ليميتس. انا اتاكدت دلوقتي ان انا ظابط على 5. انت ظابط ازاي البي؟ البيب ما هو السي باب بريشر هو من هنا يعني. من هنا لنفس النقطه دي. اوكي، انا ظابط على 5 وظابط على 21. على المؤشر لا تاني. وانا لا المؤشر ده مرتبط بالبيب بس. امال البي عينك على ايه؟ لا انا ببص على الاكتوال فاليو. لما باجي بحط البي اي بي بحط على البيك على الماكسيمم. لازم اجيب لو ما اجي احط البيب انزل على المينيمم. طيب سمعتوا دي؟ ايوه انتوا اللي واقفين ورا بتعملوا ايه يا جمال يا علاء؟ الانديكيتور ده هو اللي او البيب مش كده؟ ده مرتبط ده السيت فاليو بتاع ده. ده بس؟ بتاع ده بس. طب والبيب؟ لا البيب انا ببص على بجيب ده على المينيمم هيديني هنا ثلاث حاجات اوكي. ده طب وده مرتبط برضه هنا؟ ده السيت فاليو بتاع الانسبيريشن بتاع البي اي بي بتاع البيب بالظبط. طب وده بيظهر هنا برضه؟ يعني الاثنين لما اجيب بيك يعني لما اجيب بيب يبقى جايب انت البي اي بي. البيك يعني معناه يقرا الانسبيريشن بريشر، جايب المينيمم جايب السي بي. معناه ان هو بيقرا البيك. طب حضرتك المؤشر ده بيجيب البيب على البي اي بي ولا؟ المؤشر ده مجرد ان هو بيبين ان السايكل بتاعت الفنتليتور شغال، لكن ما تاخدش منه اكيوريت فاليو. الاكيوريت فاليو بتاعت البريشر هي دي، سواء بيب او سواء بي اي بي. ممكن اخد منه راف فاليو بدل اللي تحت. ده مؤشر بس السايكل بتاع الفنتليشن شغال. ممكن اخد منه راف فاليو زي المؤشر اللي تحت برضه. لا ده مجرد ان السايكل شغاله ورف فاليو البريشر عند كام. لكن لو عايز اتاكد بالظبط البريشر قد ايه هتاكد من هنا. لو سمحت بص دايره اللي بيصور بس خليه قدام وانتوا تحت. اللي بيصور واقف مش عارف ما يشوفش انت تحت الفيديو.
محدش يوفر التاني. انا دلوقتي ظبطت البيب على 5 والبيب على 21. هبتدي احط الالارم ليميت الهاي اهو عند 21 والبيب عند 5. يعني نظبط الالارم ليميتس مع السيت على نفس السيت اللي انا عملتها بالظبط كده. احط الالارم ليميتس عندها. اوكي ليه بقى؟ لان سي ان انا ظابط هيخليه يعلي صوته دلوقتي لو سمحت ثواني. انت ممكن تجيب كرسي وتقعد ما دام انت بتسجل حد. كله شايف. انا سي ظبطت دلوقتي على 20 او 21 البيب والبيب على 5 وحطيت الالارم ليميتس بتاعي الهاي عند 21 واللو عند 5 ودوست ريسيت. المفروض ان ما يبقاش فيه الارم. امتى يحصل الارمات؟ انا عندي 2 الارم هاي وسايكل فيل. الهاي معناها ان انا زدت عن السيت فاليو ال 21 باربعه. يعني لو بعد يعني انا اوريدي عند 21 من ابتداء من 25 يبتدي يعمل لو الاكتوال بريشر هنا 25 هيبتدي يعمل الارم. ده هنلاحظه لو انا سحبت النوب دي ابتديت ازود. ده الالارم الهاي. اوكي هو مظبوط على الاربعه دي يا دكتور. السيت فاليو دي 4 فوق القيمه اللي انا ظابط عليها هنا. يعني لو سي ظابط على 20 يعني مع 24 فوق هيدي الارم. الالارم اللي هو الهاي. ودايما الهاي الارم معاه ليك عشان بيبقى في سيفتي ان هو خايف يبقى في اكسس بريشر على اللانج فهو من نفسه بيعمل ليك. اوكي فدايما هلاقي مع الهاي ليك الارم. بس في حاله الالارم ستيج اللي كنا عاملينها بالظبط. انا هرجع تاني على السيت فاليو بتاعتي. مش 4 ده فرق كبير يعني. هي دي السيتنج بتاعت لازم تدوس على ميوت تمسكته. ده ميوت عشان ريسيت عشان اتاكد. انا اقصد حضرتك رجعت ل 20 والالارم لسه شغال. يعني انت حضرتك قلت لما عملت 26 ريسيت لازم ممكن ادوس ريسيت ساعتها. اوكي البيت 5 لو انا قليت عن البيت. اول حاجه تاني احنا دلوقتي الهاي قلنا لو ازيد باربعه لو اقل باربعه هيديني سايكل فيل. الرقم ده وات ايفر الرقم اللي انت ظابط عليه 4 انت لو ظابط هو دلوقتي البريشر 15 يعني اقل من ال 20 الفاليو اللي انا حاطط عليها الالارم اداني سايكل فيل الالارم. يعني انت حضرتك لو ظبطته مثلا على 10 او 12 في هتبقى اقل من الفاليو مش باربعه. هيديك الارم الا لو وصل هو ده عايز يقول ان انت ما وصلتش للراب فاليو بتاعت البي اي بي. انت تحتيها باربعه اقل اكتر من 4 يعني بلس ماينس 4 بالظبط. بلس ماينس 4 مش برسنت. لو بلس هي الهاي الارم لو لو اقل من كده اللي هي السايكل فيل الارم. انا بدخل بقرا البي اي بي من الاصفر اللي بينور بالاحمر ده. بالاحمر من دول. لا اللي انا بحطه في الاكل دي لا اللي انا دي بحطه لا اللي انت بتحطه هنا دي. دي تحت. اسمع سؤال حضرتك. لا خلاص مش شايف بس ده دلوقتي محطوط على 20 وده محطوط على 5. اوكي يبقى اتفقنا ان احنا قبل ما نظبط البريشر هبعد الالارم ليميتس على الهاي على اقصى حاجه واللو على اقل حاجه وابتدي اظبط البريشر الاول بعدين احط الالارم ليميتس على الحاجه الفاليو اللي انا عايزها. ايه المفروض الفريم اللي انا الاكشن اللي انا بالظبط. اوكي كده احنا سي باب السي ام بي البي تي في هيبتدي يخش معايا الزرار بتاع السنسيتيفيتي. انا ببتدي ازود السنسيتيفيتي من مينيمم في اتجاه الماكسيمم لغايه لما الايفورت بتاع البيبي يتريجر الفنتيليشن. يعني لغايه لما الجهاز يبتدي يحس ان الايفورت اللي باذل البيبي قادر ان هو يعمل تريجر للميكانيكال فيز. اوكي
في حاجه كمان مهمه، ان انا لما بكون واقف عند سي ام في، الريت بتاعي اللي انا بظبطه الريت بتاعي على السي ام في هو ده بيبقى الباك اب ريت بتاعي على البي تي في. يعني لو انا ظابط عند سي ام في على ريت 20، اول ما احول بي تي في الشاشه دي الرقم بيختفي من هنا، بس الريت اللي كان موجود على السي ام في اللي هو 20 في الحاله دلوقتي اللي احنا بنشرحها دي، هو ده الباك اب ريت بالنسبه للبي تي في. البي تي في اختصار ايه؟ البيشنت تريجر فنتيليشن. معناها ان اي ايفورت هيحاول البيبي يبذله هيديله ميكانيكال بريس على حسب السنسيتيفيتي اللي انا ظابط عليها. عشان كده انا بشوف النفس بتاع البيبي ببتدي اني ازود السنسيتيفيتي لغايه لما احس ان الايفورت بتاع البيبي عمل تريجر بريس. ده بتاكد منه من الليد الاحمر دوت اللي هو بيطفي. انت بتزود لا بتزود السنسيتيفيتي بتاعت الجهاز بحيث ان هي تبقى تلقط تلقط الايفورت اللي بيحاول يبذله البيبي عشان يعني لو يتنفس. هو السنسيتيفيتي على الماكسيمم، لو ميه في الوصلات هيحس بيها هيدي. احنا مش عايزين نعملها على الماكسيمم بالظبط، عشان كده دايما احنا بنبتدي من ناحيه الماكسيمم. يعني ده عكس تريجر في بالظبط، هو عكس حاجات تانية، تريجر. فانا عشان كده بقولها وباكد عليها ان انا ببتدي بالمينيمم والتانيين ازود. بتاكد من الموضوع دوت ازاي؟ ان انا اللمبه طفت بالظبط اللمبه طفت معناها ان الجهاز حس بالايفورت النيجاتيف بريشر اللي بيعمله البيبي واداله ميكانيكال بريشر. يعني انتوا حضرتك لو حضرتك ده يبقى هو نفس الريت اللي البيبي بياخده هو اللي الجهاز بيديه، يعني الاكشوال ريت هو الريت يعني هو ريت واحد. لا اللي كان مظبوط هنا لو البي دوت تي في دوت على السنسيتيفيتي عاليه يبقى هو الريت بتاع البيبي هو الريت بتاع الجهاز. هو بس اي ساعده نفس اي محاوله من البيبي هيديله ميكانيكال هيساعده. اي محاوله. بس البيبي ما اي محاوله الجهاز يعمل ايه بقى؟ لو مفيش محاولات يبقى الباك اب ريت اللي انا واخده ساعه ما هيبقى كنت على minimum سي ام 20. في هيبقى هو ده الريت ساعه البي تي في لو مفيش عدد مرات تنفس اكتر من كده يعني. يعني ده لو المينيمم. البيبي ما عملش افورت طب لو بتاع البيبي يعني ان انا فوق ظابط ال على 20 على هو 20 هيديله 20. بالظبط. انت يعني ضامن هو ال بيضمن 20. ان هو بيديله 20. يعني المفروض ياخد كده اوكي باك اب ريت، لكن انا بتكلم لو البيبي ابتدى يتريجر انه ابتدى هيشتغل والجهاز ابتدى يحس لازم بيه، يبقى اكتر من 20. هيعمل ايه الجهاز بقى؟ لا هيديله لو هو نفسه اكتر من 20 كل محاوله منه قادره تعمل تريجر للجهاز هيديله ميكانيكال بريس. يعني دول بلس ال 20 مش فاهم. كل محاوله منه ايوه سواء طلعوا اكتر من 20 يبقى خير وبركه، ما طلعوش اكتر من 20 لو طلعوا اكتر من 20 مفيش مشكله. يعني هيسيبه هو لوحده يشتغل؟ هيديله كل محاوله منه اي محاوله منه اللي هيديله التريجر بتاعه، انا بس عايزه سواء أسأل. ان المحاوله دي قادره انها تريجر الجهاز. هو لما الطفل بيحاول هل هو بس بيكمل له البريدنج ولا بيديله واحده؟ لا بيكمل. بيكمل يبقى عمره ما هيبقى ريت اكتر من الطفل. سي ان احنا مثلا هنا ظابطين على ريت اكتر لو 20. البيبي دخل في هو دخل في 15 لو لو بالظبط. لا احنا بنتكلم في نقطه ثانيه. لو البيبي يعني هو بيدي ايفورت 30 بيسبيريت 30 هياخد ال هو 30. هو الرول وايه في ال 30 30 كل بريس محاوله منه هيكمل له النفس طالما هيكمل، الايفورت بتاعي هيكمل له الايفورت النفس، بتاعه قادر يديله هيكمل تريجر. له النفس بمعنى ايه بالظبط؟ يعني هو البيبي اول النيجاتيف بريشر بتاعه عمل تريجر للجهاز هيديله انسبيريشن تايم بالوقت اللي انا اللي احنا محددينه. محطه هنا على الجهاز. يعني مش هيسيبه ياخد اي سبونتينس لوحده لو هو عمل له لا، لو كل خد محاولة السبونتينس وكمل قادرة خلاص. انها هيساعده. الفنتيليشن هتبقى سبورتد بالميكانيكال بريس. كل نفس كده يبقى سبورتد بيه. بالظبط. يعني كده مش هياخد لوحده كده سبونتينوس خالص. ده البي تي في. كده في البي تي في. لا لو خد سبونتينيوس كله هياخد سبونتينيوس هياخد كله spontaneous. لازم بس يكمله. هي هل السبونتينيوس دي عملت تريجر ولا ما عملتش تريجر؟ ده له علاقه بالنيجاتيف بالظبط. لو يعني عملت إحنا تريجر هنلاقي ووصلت ال- للفول ال- للماكسيموم الفلتريشن. يعني سبورت خلاص افترض ان انا أكتر حاطط أو equal. السنسيتيفيتي دي على مينيمم وهو قادر وهو خد سبونتينيوس بس دلوقتي انا حاطط السنسيتيفيتي على مينيمم هو الايفورت ده ما عملش تريجر للجهاز لكن البيبي اخد سبونتينيوس. يعني ممكن تلاقي الار اللي بتاع الطفل اكتر او ايكوال للجهاز. الحاجه المهمه بقى اللي انا عايز اقولها ان انا دلوقتي على البي تي في الشاشه دي كل دقيقه بتعرض عدد المحاولات اللي البيبي حاول عمل فيها تريجر للجهاز. يعني كل دقيقه بيحصل ابديت للرقم اللي موجود على الشاشه دي بحيث يبين
البيبي نجح في كم مره يعمل تريجر للجهاز، وده اللي بعرف منه المحاولات في الدقيقه اللي فاتت. البيبي على الشاشه مكان الريت كل دقيقه. لو احنا استنينا شويه وحاولت اعمل سيموليشن اللي فيه تريجر، الرقم اللي طلع دلوقتي ده 32. دي عدد المحاولات الناجحه. 32 في الدقيقه اللي فاتت. بس عمل تريجر للجهاز. نجحت انها تعمل تريجر للجهاز. لكن ممكن يكون سبونتينيوس وما عملش. على حسب عشان كده بس بيقولوا ممكن يرد يبقى دي عدد المحاولات اللي نجحت ان هو يعمل تريجر للجهاز. الرقم ده هيتغير. هو السبونتينيوس ده اللي هو بياخده وبيعمل تريجر للجهاز. ما ممكن يبقى فيه سبونتينيوس بريس لكن ما تعملش تريجر على حسب السنسيتيفيتي بتاعت اللي انا حاططها على النوب دي. ماشي، ما انا هفترض ايه؟ هفترض ان البريسز دي اللي حصل لها حسب السنسيتيفيتي ولا حسبت قيمه البريس اللي بياخده الجنين؟ لو المحاوله بتاعته نجحت انها الثري شولد بتاعها كافيه انها تعمل تريجر ويديله ميكانيكال بريس، هي دي اللي بتتحسب. لو سبونتينيوس وانا حاطط السنسيتيفيتي على مينيمم وما قدرش يحس بيها الجهاز ان ده محاوله ان هو ياخد نفسه، دوت مش هيتحسب من الكاونت اللي موجود على الشاشه يعني. وده قيمتها ايه؟ ان انت بتعرف هو بيحاول ياخد نفسه كم مره. بيحاول ياخد نفسه كم مره لكن هو مش سايب انه ياخد نفسه لوحده. كل محاوله منه ناجحه ان هو قادر يعمل تريجر للجهاز. لكن ده مش سينكرونايزيشن. ما هو السي ام بي جاي بعد لا ده مش سينكرونايزيشن. لا اوكي. بس ده نوع من انواع السينكرونايزيشن برضه. انا مش حابب اخش قوي في حاجه ميديكال. اكيد انتوا احسن مني في الموضوع ده. هو التريجر الجهاز يعرفوا عن طريق مثلا الالجوريثم بتاع اللي هو النيونيت بتاعها قد ايه ولا تعرف ازاي التريجر؟ نيجاتيف بريشر ولا بس؟ احنا بنتكلم سيمبلي خالص ان انا هبتدي ازود التريجر بتاعي لغايه لما الافورت اللي بيحاول ياخده البيبي يقدر يتريجر الجهاز. بعرفها منين؟ ان هنا اللمبه دي بتطفي، معناها ان النفس اللي حاول ياخده البيبي الجهاز حس بيه وكمل له النفس ده. لما بتطفي عشان كده بيستحسن ان انا لما باجي اشتغل، اول ما بشتغل على بي تي في باخد ريت قليل عشان ادي فرصه للبيبي ان هو يتريجر الفنتريتور. وعلى فكره ده احنا اتفقنا ان احنا لو شغالين على سي ام في القيمه بتاعت الريت هي دي بتبقى الباك اب ساعه البي تي في. طب لو حد افترضنا ان هو من سويتش اوف نقل على طول على بي تي في ما مرش بالسي ام في، فالديفولت فاليو بتاعتنا بتبقى 12. يعني 12 هو الباك اب ريت في البي تي في في وقت لما اكون ناقل من وضع اوف للبي تي في على طول. تمام؟ يتبقى لينا السي اس اي ام في ادي الريت التوتال ريت سواء تريجرد او ان تريجرد، هي القيمه اللي موجوده على دي اللي انا بعملها سيتنج. بالظبط. بعمل سيتنج هنا بالزرار ده. القيمه دي التوتال سواء تريجرد او ان تريجرد، سينكرونايزد والمش سينكرونايزد. وطبعا السنسيتيفيتي ما زال شغال معايا. يعني ايه توتال يا دكتور؟ هو البيبي يعني التريجرد او الان تريجرد مجموع الاثنين مع بعض هو ده. هناك بيجيب لك تريجرد بس. مش انا بحدد ريت، انا بقول له اديله 20 اديله 20 من ضمن ال 40 اللي بياخدهم سينكرونايز ببريشر. لما انا هو يكتب 33 دي معناها ان هو 33 اداله كام يعني واداله من غير بريشر كام. بريس سواء البيبي عمل تريجر للجهاز او خد سبونتينيوس، لان بيبقى في تايم ويندو في الاول لو ما خدش فيها البيبي نفس الجهاز على طول ده في انهي مود ده؟ ده الاس اي ام جي. الاس ام جي. لا دلوقتي الاس اي ام بي انا بسيت ريت. الريت اللي هو ده انا دلوقتي من الاول انا ظبطته يعني 33. هو عمره ما هيقدر ياخد اكتر من 33 ليه؟ سواء تريجر او سبونتينيوس، لان هو لو في النص الاولاني ما اخدش هو بيديله على طول فدي بتتحسب.
لو هو اخد بتتحسب برضه. دكتور احنا مفهومنا بس هو ممكن ياخد اكتر من 33. دول المجموع الاثنين. هو لو خد بيكمل له ولا ما بيسيبه ويجي له النص واحده؟ الاولاني في تايم النص الأولاني من إيه؟ في تايم ويندو بتتفتح يعني وقت معين. النص الاولاني من ايه؟ من المينت ولا من انا الريدنج حاطط ريت سايكل هنا ولا؟ 33 ده بيتحول لوقت معين على واحد على الفريكونسي بيستنى فتره معينه. لو ما اخدش فيها البيبي نفس على طول بيديله ولو خد بيكمل له؟ لا خلاص بيعدي اللي التايم فات. ويندو دي ويبتدي بعد وقت معين تبتدي تايم ويندو جديده. لو ما اخدش نفس في نصها يبتدي في النص الثاني يديله. لو هو خد بقى 60 لوحده البيبي بياخد 60. حضرتك بتقول 33 دي مجموع الاثنين تريجر او لا؟ التريجرد والان تريجرد. البيبي بياخد 60 تمام كده. غير الجهاز هيخليه ياخد 33 ايه؟ غير التريجرد والان تريجرد يعني العدد البريس اللي فيها الجهاز عمل تريجر وما عملش تريجر. اللي ما عملش تريجر معناها ميكانيكال بريس دي مانداتوري جت من الجهاز للبيبي في نص تايم السايكل الثاني. يعني هو ايوه بس حضرتك بتقول ان الرقم ده هيمثل الاثنين مش التريجر والان تريجر. تريجر وان تريجر مش سبونتينيوس اللي بياخد. سبونتينيوس أيوة. يعني مش هو spontaneous. البيبي تريجر. لو البيبي هياخد 60 هيبقى فيه تريجرد منهم 33. الجهاز اكيد بالفنتيليتور صح؟ الفنتليتور هيطلع منه 33 اللي انا ظبطتها. بالظبط. بس دي تايم ويندو الاولانيه اوكي. لو انا عديت لو respiratory البيبي بتاع اخد البيبي على نفسه اخد نفسه خلاص هياخد نفس ده عادي. ميكانيكال. هلاقيه 60. ماشي. طب استنوا نسمع وبعدين نسال. هنا برضو ان الوقت النص التايم عدى ففي بدايه النص الثاني على طول اللي هو الجزء ده هو اداله ميكانيكال بريس. مش دي التريجر دي كده يا دكتور؟ دي الاولانيه البيبي اخد نفسه في النص الاولاني فالجهاز ما ادالوش في النص الثاني. هنا فات نص الوقت من غير ما البيبي يسي نفس فداله فاداله ميكانيكال اللي هي دي. أوكي؟ وهنا رجع تاني في التايم ويندو الثالثه ابتدى البيبي برضه ياخد بريس هنا تاني. يعني نفس البيبي خد لوحده ده نفس حلو وفي البريشر عالي يعني. دي بنسميها تريجر لان هو حاول ياخد النفس فكمل له النفس بتاعه. دي تريجر. دي مش تريجر دي ميكانيكال بريس من الجهاز على طول. فده اللي انا بقوله ان كل المحاولات سواء التريجر او الان تريجر هي القيمه بس مش السبونتينيوس. مش السبونتينيوس. يعني الجهاز ما ساعدنيش. يعني انا لو جيت اشوف الريسبيراتوري ريت للبيبي بعناية لا ثواني احكم على الامارات اللي هياخد لا انا معاك. انا ظابطه الريت 30 خلاص. البيبي جاله تكيبنيا لاي سبب انا هشوف نفسه الاقيه 60 ده في سبونتينيوس. لكن هو واخد سبونتينيوس 30 سبونتينيوس و30 ميكانيكال سواء تريجر ده او غير انتي ميكانيكال مقسومه كده الفهم كده الفهم طب هو فين السينكرونايزيشن؟ التوتال اللي هو سبونتينيوس. هو فين السينكرونايزيشن؟ مش توتال مش التوتال سواء انت بتقول سبونتينيوس لكن هو بيطلع التوتال تريجر وان تريجر لان هو معتبر دي ان تريجر بالظبط. هو سيبها محمود ايدي بقى. ده بيعمله في البي تي في. كل سهل أخوك ياخد المحاولات بص. الناجحه اللي بيقدر يحاول ياخد فيها نفسه بيطلع الرقم كله على الشاشه هنا. في البي تي في مش في الاس اي ام في. في الاس اي ام في الرقم اللي هنا ده عباره عن التريجر والان تريجر مش التوتال. هو انا ممكن اعمل سبورت للبيشنت عن طريق والبس اس اي ام تي سبورت بالبريشر مثلا. يعني مثلا ما تمشي مثلا ما هي كل القيم البريشر اللي انا ظابط عليها لا سي مثلا اللي هو السبونتينيوس ده ممكن ما اقدرش اعمل له سبورت لحد مثلا بريشر معين. ما هي نفس القيمه اللي انا ظابط عليها في البي تي في. لا السبونتينيوس ولا العادي اللي هو تريجر. يعني انا ظابط على على 21 سواء بي تي في او اس اي ام في. السبورت بتاع الجهاز بيوصل لقيمه البريشر اللي انا ظابط عليها. السبونتينيوس انا قصدي على السبونتينيوس. لا انا بتكلم على التريجر. ما انا بسأل عن كده يعني. ده مش سبورت. في البي تي في اي محاوله منه ناجحه هيسبورت البريس ده بقيمه البريشر دي في البي تي في. بس هنا بيشنت تريجر كونتريكشن. هنا معناها انها البي تي في هتفضل ممكن يبقى 60
اللي هم بتوع البيبي اللي هو بيتنفسوا البي تي في اي محاوله منه اي هتبقى محاوله سبورت. واتس ايفر، أي لكن محاولة منه الدي هتبقى support. اللي انا بظبطه هو اللي هيديهولي بالظبط كده، ده غير هو اللي الجهاز هيديهوله غير لكن في البي تي في اي محاوله أي ان هو محاولة هيديها. هتتريجر، هتعمل قادره ان هي تعمل تريجر بس في محاولات مش هتعمل تريجر. لا على حسب على حسب حسب السنسيتيفيتي، في محاوله ممكن على حسب لان سواء السنسيتيفيتي برضه هتلاقي التوتال اكبر. او سواء بي تي في على حسب السنسيتيفيتي. طب السنسيتيفيتي دي لها علاقه بالريشن ايه؟ يعني اللي هو بتعمل تريجر لكن لها علاقه بالريشن. الجهاز بطريقه ما بيحس بالنيجاتيف بريشر اللي بيحاول البيبي ياخده في النفس الواحد بس، يعني كل محاوله البريشر ده بالظبط انهي بس الشاشه بقى البريشر. ما هو انت دلوقتي عندك اللانج هنا، لما بتكلم عن اللانج البريشر اللي بنقولها اوكي، انا عندي ده سامبل بيقيس البريشر هنا، هو بيحسب في تايم معين البريشر ده قل قد ايه. الريت بقى في لا ده تايم صغير قوي بتاع كل نفس. لو صاحبه المحاوله دي الافورت دي قادره في وقت صغير خالص تتريجر الجهاز، هو بيكمل له الميكانيك. يعني فرق في البريشر في مده معينه. انا عايزه اسال السنسيتيفيتي دي بحتاجها في بي تي في في اخر اثنين بس فقط. غير كده مفيش. لا مفيش تمام ماشي الحال. طيب خلصنا. باقي حاجه بس، احنا شرحنا الهاي الارم امتى، السايكل فيل امتى، اللو سي باب امتى، الليك والبلوك ما لهمش علاقه خالص. يعني لو جيت حد هنا فتح الدايره خالص مش هيدي الليك الارم، مش هيحصل هنا. الليك الارم والبلوك الارم خاصين من اول الفريش جاز لغايه الريستريكتور اللي احنا اتكلمنا عليه. لو في ليك او بلوك من اول الفريش جاز وهو فات على الهيوميديفاير وبعدين خارج من الهيوميديفاير لغايه الريستريكتور هيبقى في ليك او بلوك، بمعنى ان انا لو جيت فتحت الدايره هنا ده ليك الارم ماشي. ده مش ليك عند البيشنت، مش ليك عند التيوب، مش عند الاي تي تيوب، ده ليك عند الدايره دي بالظبط كده. لو انا عملت بلوك من هنا، عشان كده بقول ان الفلتر دوت لازم يبقى لازم ما الاوتوسلاب تجيش على الماركت تيوب على الميه او ديك راوند تيوب. لا ما هو دوت الثلاثه الهاي الارم والسايكل فيل واللو هم اللي بيغطوا ده. لكن سايكل فيل اللي هي بتبقى احنا اتفقنا ان البيب بريشر سي ان انا ظابط على 20 هنا، ابتداء من 24 هيدي هاي الارم، لا هاي ولو اوكي. ال 16 هيدي سايكل فيل. يعني لو ظابط الواطيه على سايكل فيل العاليه بالظبط كده. انا هو ما يقوليش الليك ده كام، واطيه في البي اي بي ما يقراش الليك ده كام، ما يقولوش الليك ده معناها ان الدايره مش مظبوطه من اول عن البي اي واللو، يعني دول بيغطوا من عند سي ان انا ظابط على 20 هنا تمام بقى 16 على 20. البريشر الاكشوال بريشر زاد ب 24 هيدي هاي الارم. تمام لو قل البيب بريشر بقى 16 هيدي سايكل فيل. ما يديش هاي، يدي سايكل فيل. طب وبالنسبه لي يبقى في 10% ليك 9% ليك ده طبيعي؟ يعني طبيعي يبقى في نسبه ليك قليله. الليك ده مش عند البيت، مش عند الاي تي تيوب خالص، سواء الليك او البلوك ملوش علاقه عند اللانج البريشر قد ايه. ده ليه علاقه بتقول من اول الفريش جاز بالوصلات لغايه الريستريكتور. من بعد الريستريكتور الثلاث الارمات التانيين هم اللي شغالين معايا. لو في ليك ما بيديش الارم، يعني في ليك ما وصلش للقيمه ان انا المفروض ان القيمه هنا البريشر هتتغير هتقل. لو في ليك بسيط خالص ما يقدرش يتريجر. ما هو ده مش هيأثر على هو ده عند بريشر معين بيدي ليك الارم، وازيد من بريشر معين بيدي بلوك الارم. قد ايه بقى البريشر يعني؟ هو مش بيتقال لان دي قيم للمينتنس مش للاوبريشن، بس هو بوجه عام بيوري لك اذا كان الدايره مظبوطه ولا مش مظبوطه. مش بتافكت كده السايكل. لا بتأثر، بيعرفك ان انت لازم تبص على الدايره تشوف الليك او البلوك جاي منين. النظام السيرفيتي لو في تكيفنا في اليونيت بياخد ريت 60 والجهاز انا مظبط على 30، ايه فايده بقى الجهاز هنا؟ ال 30 دول تريجرد وان تريجرد، بتشيل منهم خالص. الكبده ديت كانه تزيد على اليونيت، يعني ممكن اشيل الجهاز فممكن ياخد 30 لوحده. سوري يعني هو بتكلم معاك
ال 30 فيهم البي اي بي والبيب وكل السيتنجز اللي انت ظابطها والاف اي او 2 والكلام ده كله. يعني الفنتيليتور اللي بيديها له، لكن هو النفس بزياده مش فانا عايز اعالج المشكله دي ازاي؟ عالي الريت الانصت. الباك اب ريت في الاس اي ام في ده اقل عدد مرات تنفس انت عايز تديها للبيبي. يعني في الاس اي ام في الريت اللي انت بتظبطه هنا هو ده اقل عدد مرات تنفس انت عايز تديها للبيبي، سواء تريجرد او ان تريجرد. لو هو اخذ سبونتينيوس زياده عن كده دي حاجه تاني، لكن هو عمر ما هيقل عن 33 اللي انا ظابط عليها دلوقتي. هيزيد لكن ما يقلش. مش هتسمح له. وال 33 دول ميكانيكال، في منهم جزء البيبي عمل تريجر للجهاز وهو بيحاول ياخد نفس والجهاز اداله ميكانيكال بريس، وفي جزء تاني وقت عدى ما والبيبي ما اخدش نفسه فبيديله ميكانيكال بريس على طول. يبقى لسه البيبي بيشمل اللي هو تريجرد وان تريجرد، لكن بيشمل يعني عمر ما عدد المرات التنفس هتقل عن الرقم اللي انا ظابط عليه هنا. لا سواء الميكانيكال بريس دي جت في وقت مع نفس البيبي او سواء جت في وقت ابنيه والجهاز شاف ان هو لازم يديله مانداتوري بريس. لان السي ام بي والبي تي بي جزء من الاس اي ام بي، كانوا سي ام بي والبي تي والبي تي بي جزء من بالظبط. ما هو الجزء النص الثاني من الويندو ده سي ام في، لان هو لقى في النص الاولاني من الويندو ان هو ما اخدش نفس خالص فاداله بالتاني. هو الفكره بعدين حضرتك في الاس ام في لو هو اصلا انا ظبطه على 33 هو بياخد سبونتينوس لوحده 33 خلاص الجهاز مش هيديله حاجه. نبدا بقى اول واحده ديت اول رسمه ديت هو البيشنت نفسه تريجر الجهاز بس ما قدرش بس ما قدرش فالجهاز كملها له. لا حاول والمحاوله دي عملت تريجر بس ما كملش النفس. اداله عمل سبورت. الجهاز بقى اللي عمل الجهاز عمل سبورت، معناه ان هو وصل البريشر بتاع البي اي بي بريشر اللي انا ظابطه للقيمه اللي انا ظابط عليها هنا. كويس. ده بعد كده بقى هو البيشنت مع نفسه كمل في بقيه السايكل ده سبونتينوس فخلاص الجهاز ملوش دعوه بيه. في وقت معين بيعدي والوقت ده بيتجدد كل فتره. هو السايكل جه وقت تايم ويندو تاني سايكل جديد والجهاز والبيشنت نفسه ما عملش تريجر نص الوقت من غير ما ياخد ايفورت، ما عملش تريجر فهو اداله ميكانيكال فروم اي تو زد بنفس البريشر اللي انا ظابطه. الحاله اللي بعدها برضك حصل تريجر فهو كملها له. بعد كده سبونتينوس فالجهاز في الاس اي ام في مش مسؤول عن السبونتينوس. يعني ممكن يبقى سبونتينوس اعلى من الجهاز ابدا انا اقلل الريت عندي. افترض ان هو اخذ هنا، والجهاز عمل له سبورت، هو حس بالتريجر واداله سبورت هنا. افترض ان في النص الثاني البيبي اخذ سبونتينيوس خلاص مش هيعمل له سبورت خلاص. قصدك ازاي نعمل ميلينج يا محمود على الجهاز يعني ولا ايه؟ لو جت هنا هو هياخد البيبي هياخد سبونتينيوس بريس عادي خالص. ما هو مش هيتدخل معاه بس مش سبورتد بالبريشر اللي انت ظابط عليه. مش سبورتد السبونتينيوس عشان ده اصلا مش بريشر سبورت مش بريشر سبورت. يعني لو هو بريشر سبورت كان هيكمل له كل نفس، لازم كل نفس يوصل معاه للبريشر اللي انا ظابطه. في الاجهزه احنا في اجهزه ثانيه تاني اعلى من دوت. انت بتقدر تظبط البرسنتج البريشر في هنا هيوصل كام في المية من السيت فاليو، وفي السبونتينيوس لو عملوا سبورت هتوصل لكام في المية من السيت فاليو اللي انت حاططها. زي ان انت ممكن يعني تشتغل 100% وممكن على السبونتينيوس تشتغل 70% عشان انت بتجهزه ان هو يبقى وين. inspiratory time بقى. ايه؟ inspiratory time. اوكي تمام. وما فيهوش اكسبيراتوري بتحسب بين الريت. لان في الاس اي ام في ما فيش، لان سي ان انا اخدت هنا كل الوقت ده اكسبيريشن فالوقت ده بيتغير. ده الانسبيراتوري بريشر معين في وقت ما فتديله بوست زياده، يعني نفس زياده بحيث بس بريشر مختلفه عن السي باب بريشر. انت سي هنا على 4 ده السي باب بريشر، انت عايز تديله ميكانيكال بريس ببريشر اعلى. البريشر هيبقى اعلى كام ولا 2 ولا يعني مثلا في النيو بورت في زرار بدوس عليه بيديني مثلا اف اي 2 100% حتى وانا حاطه على 20%. اف اي 2 يعني مثلا لا هنا مفيش اي حاجه تقدر تغير لك في الاف اي 2 اللي انت ظابط عليها حتى لو ميكانيكال بريس
بتدي بنفس السيت فاليو بتاعت الاف اي. لكن هنا بدي بريشر اعلى بس، دي فكرتها. لان انت بتعلى من الليفل بتاع السي تاب بريشر للبيب بريشر في المانيوال بريس بالديوريشن بتاع الانسبيريشن تايم. طب فين المين اير بريشر اللي بتتحقق؟ لو جبت كده سي ان انا ظابط البيب على ده 4 دي حضرتك. سي ان ظابط على 5 وظابط على 20 يعني مجرد في زرار عند المين بيقرا لي المين المتحقق. المين المتحقق صح؟ اوكي. المين ده عباره عن ما بين بنشوف السي باب بريشر قد ايه والبي اي بي بريشر قد ايه وبياخد اللي متحقق عند العيان. طبعا كل القرايات هنا دي اكشوال فاليو، مفيش سيت فاليو غير اللي احنا قلنا عليها دي، ودي خاصه بالبيب بريشر بس. يعني السي باب بريشر ملهوش سيت فاليو، السيت بقراها على طول من الاكشوال. المين ده اللي هو الدلتا بي. المين الافرج ما بين الدلتا بي البي اي بي والبي. مش دلتا احسن، دلتا بي بتاعت الهاي فريكونسي. بتاعت الهاي فريكونسي. ما فضلش غير السويتش ده اللي بيحدد شكل الويف بتاعت البريشر اللي داخله على البيبي. دي بتبقى جنتل على البيبي لو انا شغال في ريت اقل من 60. لو اكتر من 60 بحتاج ان انا اغير، بشد السويتش ده واجيبه على لان هنا الرايس تايم بتاع الويف نفسها البريشر نفسه بيطلع بالراحه، فبيبقى جنتل على اللاين. هنا دي شارب شويه بس بضطر ان انا اشتغل بيها لو ريت اعلى من 60. السيتنج بتاعت النواه النظام لو الريت اعلى من 60 بتشد وتزق. بالظبط. ودول نفس الحكايه بتشد. اللوك بتاعها لو دوست عليها تاني عشان ما حدش يلعب فيه. ما فاضلش غير الجزء بتاع الاف اي او 2 ان انا لو ظبطت على 100% اف اي او 2 لقيت القرايه بتاعت الاكشوال بتاعت الاف اي او 2 تحت او فوق 5 بالظبط، يعني 95 او 105 ومحتاج اظبطها. في حاجه زي قلم هنا كده بسحبها وبالسن الرفيع دي من البورت دوت كده جوه كده ظبط من هنا لغايه وانا ظابط على 100 ان القرايه دي تبقى 100 كده بضمن ان الاوكسجين سيل بتقرا صح. بس بعد وقت معين بعد ما الاوكسجين سيل خلاص تبقى اكزهوستد مهما حاولت اظبط من ورا مش هقدر احقق هنا 100% وانا ظابط على 100%. بعرف ساعتها ان السيل لازم يتغير. هو بقى بيتشال ازاي ده عشان ما يضيعش؟ جرب. هي ليها حاجه زي القلم كده. خليها ماشي. في حاجه بس مهمه هنا، بس اللي بتتميز ان هي فالفلس تكنيك، يعني مفيش اكسبيراتوري فالف في الاكسبيريشن، وده لو في حصل ستاك للاكسبيراتوري فالف ممكن البريشر يبقى ابلايد على اللنج ومفيش ريليس ليه. لكن احنا شغالين اللي بيعمل البريشر هو هواء خارج من الاكزهاليشن بورت ده سايلنسر، يعني كل فايدته ان هو يهدي الصوت بتاع الفنتريتور بس. لكن الجزء الاساسي اللي بيطلع منه الهواء سواء في البيب بريشر او البيب بريشر بيخرج من هنا، ودوت بيتعقم مع الدايره ده. كل مره فيها ينزل معاك. ده بيتعقم. اوكي ده بيركب كده. ده صوته عالي، هو ده هنحط له الفرق. سايلنسر ده صوته يهدى.
فتحوا دي دي ده لوك بس عشان اي اسئله. سألي بقى على حكايه الاوكسلام ده يعني انا انزل الست دي كلها لا ده بيتعقم برضه بس بعد مرات معينه الاثنين بيتعقموا. انا لازم اخد رينج معين عشان ده بعد 20 30 مره هيبتدي يبوظ من جوه، لكن ده عقامين ان شاء الله. لا ده هيتغير ماشي. بس انت هتحس بيه هيبقى من جوه هيبتدي لا هيطلع كله زي الشبكه. لكن ده تعقيم زي ما انت عايز. اي حكايه الاوكسلام بتاعنا دي ميه سواء لو حصل وان دوت دخل في ميه هيدي بلوك الارم هنا بنعمل عليه باي باس اشيله خالص. هيصوروا ويفهم. انا بصور بس وانا ما كنتش موجود ساعتها. حاجه ثانيه يا جماعه. مكانه هنا بس مش عايزه تفتحي واحد كبير. لا خساره. اوكي هو مكانه هنا. ده الجوزابل مع صوتي. بصوا 24 ساعه لكن يعني كلام ما اعرفش ثمنه قد ايه بس هو طبعا لو جمع عليه ميه لازم نغير. بالظبط. الميه بيستموتر لغايه العلامات. بالظبط العلامات دي العلم يحلو كلما كررته ولذاك عدت